سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم ب la recette تاع gâteau les macarons prestige. هذه la recette هي الاصلية تاع الورشات، تقدروا ديروها في المناسبات والاعياد. غادي نروحوا la recette، نبداو بالغاناش. هنا الغاناش غادي ندوبو السكر حتى يولي كراميل، ما تخلطوش فوق النار، نقصوا النار، ديروا فوق النار حتى يتكراميليزا كيما راكم تشوفوا. نزيدو عليه ال glucose. ال glucose هنا toujours شمخوا المغرف ولا خاطش يلصق بزاف، ونديرو فوق النار. normalement تخدموا فوق النار كاع هاد les étapes. نديرو الجليكوز وكي يذوب نزيدو له الزبده، نعاد نزيدو له ال crème fraîche تاعنا ونخلطو كيما راكم تشوفوا. نخلوها تغلي شوية ومن بعد نصفوها كيما راكم تشوفوا. نصفوا لها باش هذاك السكر كاع اللي يكون ما دايبش ويكون كاع نقلعوه باش من بعد ما نميكسوش. ومن بعد نزيدوها ال chocolat. ال chocolat درت بيضة وبالحليب باش نتحصلوا على هذاك اللون تاع الكراميل كيما راكم تشوفوا. كي تذوب الشوكولا نغطوها ونخلوها في الثلاجه. normalement تخدموها ليلة من قبل، نخلوها في الثلاجة حتى تبرد وتذوب روحها. نروحوا للعجينه. هنا درت الزبدة مع السكر البني مع صفار البيض، ودرت هنا درت البندق مطحون، تقدروا ديروا الكاوكاو، اي مكسرات عندكم، ودرت شوية قرفه ما تكتروش، ونديروا la vanille وغادي نطلعهم بال batteur حتى نتحصل على كريمة ونلم كيما الصابلي. نلم العجينة تاعي بالفرينه نتحصل على عجينه طرية، وما تخلوهاش بزاف تاني تنشف، وما تخلوهاش طرية خاطر كي تكون طرية ال sablé toujours الشكل تاعه ما يقعدش يلق، كي توشو ما تلصقش في يدكم. غادي نطبعوها بهذا الطابع المدور، طابع normal عادي يكون صغير شوية ماشي كبير، وندخلوها طيب. انا دخلتها خليتها على 150 مده 20 دقيقة. هنا الغاناش تاعي شفتوها وجدت، طلعتها بال batteur ونروح نوجد ال glaçage تاعي. درت البندق ودرت الشوكولا ذوبتها ونديرو الزيت كيما راكم تشوفوا. راني كتبت لكم كاع المقادير ونكلاصي الحبات تاوعي. وبعد ما طلعت الغاناش تاعي غادي نروح نبوشي ب la poche كيما راكم تشوفوا. كي ينشف الكاطو تاعي نبوشي. هاد الكاطو ساهل بزاف وما يشدش الوقت كيما راكم تشوفوا. نكلاصيه وكي ينشف نكون وجدت الكريمة تاعي وتكون وجدت ونبوشي الكاطو تاعي. من بعد نديكوريه بالورقة الذهبية وهذاك الورد اللي راكم تشوفوه في الفيديو. هذه هي la recette تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم. شيرات ما تنسوش تبارطاجوا الفيديو، تاني علقوا حتى بنقطة باش يطلع لي الفيديو. normalement كاع les étapes فهمتوهم، واللي ما فهمتش حاجة تكتب لي في التعليقات ولا ترسل لي message، راني نجاوب كاع على les messages.